رسالة مفتوحة إلى شيخ الإسلام العلامة محمد تقي العثماني الموقر، حفظه الله تعالى ورعاه، رئيس جامعة دار العلوم بكراتشي ورئيس منظمة وفاق المدارس العربية بباكستان، ومن مشاهير العلماء في أنحاء العالم وأرجاء المعمورة، سيدي وسندي ومولاي وشيخ العلماء والمحققين والفقهاء وإمام الفقهاء في هذا الزمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرجو أن تكونوا في أتم صحة وعافية وعلى خير ما يرام لكم. ثم نقدم التعازي في فقيد الأمة مفتي جمهورية باكستان الإسلامية الأعظم الشقيق الأكبر المفتي محمد رفيع العثماني، رحمه الله تعالى وتغمده الله بغفرانه. سيدي ومولاي، أنتم تعرفون أكثر مما يعرفه علماء شبه القارة الهندية وفقهاؤها بأننا بأمس حاجة إلى اللغة العربية والأدب العربي والثقافة العربية، وقد ذكرت في بعض مقالاتي اقتباسات من خطبة مفتي جمهورية باكستان الإسلامية سابقا فضيلة الوالد الشيخ محمد شفيع، رحمه الله تعالى وتغمده الله تعالى بغفرانه ومغفرته. وقد ذكر هذه المسألة بكل تفصيل، بأن الأمة التي أخذت الإسلام مع العربية والثقافة العربية والحضارة العربية، هم كانوا انتفعوا بالإسلام وبالمنهج الإسلام وبمنهج القرآن والسنة أكثر من الذين أخذوا الإسلام وأخذوا المنصوصات وأخذوا التعليمات الإسلامية ولم يتبحروا ولم يتمهروا في اللغة العربية. فالذين كانوا في مصر والسودان
وموريتانيا والجزائر وتونس ومراكش يعني المغرب، وكذلك مسلمو إفريقيا الوسطى، وكذلك جيبوتي وصوماليا و إريتريا، وكذلك يعني المسلمون الذين يتواجدون هناك، أهل الجزائر وجزر القمر، هؤلاء تحولوا من بلاد أعجمية إلى بلاد عربية، ومن الشعوب الأعجمية إلى الشعوب العربية. فكأنهم مثل الحيتان التي ذهبت من النهر إلى البحر، أو من بحيرة إلى بحر، ونحن حتى الآن في تلك البحيرة، أو في بحيرة مستقلة غير بحر العرب، أو في نهر غير بحر العرب، ثقافة وأدبا وحضارة وتهذيبا. نحن نذكر هنا الأولاد ونرددهم ونلقنهم ونحفزهم القرآن والحديث والأشعار والمناجات والأدعية المسنونة والمأثورة وكثير من الأشياء، وحتى نمهرهم في التصوف والفقه والحديث والترجمة والعلوم الأخرى من خلال الترجمة. والشيء الذي يعني كان ينبغي يركز عليه لم نركز عليه من القرون. هذه خلاصة ما كان يعني يقول فضيلة الشيخ فضيلة الوالد رحمه الله، كما أذكره، وكان يعني كما كتبت تلك المقالة قبل سنوات عديدة، وهي محفوظة في نت، تكون موجودة إن شاء الله، إذا وجدت أرسل إلى حضرتكم وإلى سماحتكم. ولكن يعني مضى ما مضى، ولله درهم ولله جهودهم، جميع المسلمين، وخاصة العلماء والفضلاء وخدام الدين في هذه المنطقة، كلهم نحترمهم وكلهم نجلهم ونقدر ونثني عليهم. ولكن آن الأوان وحان الحين بأننا اتصلنا مع العرب. كنا يعني كانت بلادا أو كانت دولة حاجزة بيننا وبينهم، إنها كانت تتمسك بلغتها وثقافتها، أخذت الإسلام وهي إذن بإجبار الصحابة، أو يعني انهزموا فأخذوا ثم شوشوا في الإسلام وأدخلوا فيه ما أدخلوا. دولة أو دولتين فعلوا هكذا، ولكن لم يتركوا الثقافة العربية، أو يعني لم يؤمنوا بتفوق العرب أو بأفضليتهم أو بحب العرب. فلا أدري ماذا حدث أو كيف كان هذا، ولكن صار ما صار، والآن حان الحين وآن الأوان بأننا في تكنولوجيا وإنترنت وسوشيال ميديا وجميع هذه الأشياء، يعني القنوات التلفزيونية والقنوات الراديكالية يعني الإذاعية وكذلك لقاءات الحمد لله، يعني نذهب ويذهبوا ويأتون إلينا، يعني ثم هنا حينما نذهب إلى الدول الأخرى، هناك علماء يتكلمون بالعربية في
جنوب أفريقيا وموزمبيق وماليزيا وإندونيسيا ومالي وتايلاند وكذا، وهنا وهناك شرقا وغربا وجنوبا وشمالا، حتى في بريطانيا وهولندا وأمريكتين. فالحمد لله، يعني جبة العرب هي كأنها يعني صارت علامة للباس المسلمين في العالم، وكذلك اللغة العربية هي لغة المسلمين وخاصة العلماء في أنحاء العالم. وأنتم على أكتافكم يعني قوتكم العلمية ورجاحتكم الفكرية وضعفكم، وخاصة بعد فقيد الشقيق الأكبر رحمه الله تعالى، والد الأمة الإسلامية في باكستان وأبيها في الفكر والنظر. أنتم يعني ممكن تشعرون بالضعف، ولكن نسأل الله سبحانه وتعالى لكم القوة الفكرية. فإنسان أحيانا يعني يكون ضعيف من حيث القوة العملية، ولكن يكون أقوى من حيث القوة الفكرية، وأنتم أدرى بذلك. قوة فكرية عندكم، وقوة استراتيجية عندكم، وقوة يعني البراغماتية، وقوة يعني من حيث انتشار صيتكم وشهرتكم المباركة في العالم وبين الأوساط العلمية، ثم احترام العلماء وجميع الناس وعامة الناس لكم ولجامعة دار العلوم ولمنظمة وفاق المدارس العربية بباكستان. وكذلك يعني كل الناس يعرفونكم معرفة تامة عالميا، فأنتم فضيلتكم وسماحتكم تستطيعون أن تتصلوا برؤساء العالم الإسلامي ورؤساء الدول العربية ووزراء الخارجية ووزراء التعليم ووزراء الأوقاف والشؤون الدينية في العالم العربي، وكذلك في باكستان. أنتم يعني كجسر عظيم، وعلى يعني مكانة الإمامة، يعني إمامة المسلمين في العالم. والناس يعترفون بذلك ويقرون الحمد لله وبكل فخر. فلذلك لو اهتممتم وبكل أدب واحترام إلى اتخاذ اللغة العربية كلغة رسمية للمسلمين في منظمة التعاون الإسلامي، وكذلك في الدول المسلمة، أو كلغة ثانية، يعني كما اتخذها الشيشان واتخذها أهل ماليزيا. حينما ذهبنا في جولتنا كنا مدعوين لرئيس وزراء من قبل رئيس وزراء ماليزيا نجيب عبد الرزاق، وتكلمنا هناك، وكان قال لي بنفسه بأننا نريد أن تكون اللغة العربية كثاني لغة وكثالث لغة رسمية في البلاد. فهذا وأنتم الحمد لله يا سماحة الأستاذ، يا سماحة الشيخ الإمام، أنتم أدرى وأعلم بذلك من الجميع، من الجميع. لكم علاقة قوية جدا الحمد لله، ثم الحمد لله، بالعرب والعجم وأئمة الحرمين الشريفين ومشايخ الأزهر الشريف ومشايخ الجامعات العربية والإسلامية التي هي على مستوى العالم. وفي باكستان يعني غير وفاق المدارس العربية وغير دار العلوم بكراتشي والمنظمات الأخرى أيضا تحترمكم، وكذلك الجامعة الإسلامية العالمية بإسلام آباد، وكذلك جميع الوزراء والحكام والرؤساء في باكستان قديما كانوا أو الآن في هذا الزمان، وكانوا في حزب يعني حكومة أو الأحزاب معارضة، كلهم الحمد لله. يعني حتى في بلوشستان الشيخ عبد الحميد والشيخ محمد قاسم القاسمي، وكذلك في الهند أهل ديوبن وأهل لكناو وأهل مظاهر العلوم، ثم أمراء التبليغ أيا كانوا وأينما كانوا، يعني من بينهم
الشيخ عبد الوهاب أو الشيخ مولانا طارق جميل، أي واحد حتى يعني في جمعية علماء الإسلام، القائد قائد الأمة مولانا فضل الرحمن، وكذلك أبناؤه وأنجاله ومتبعوه، وكذلك كما رأيت في الميديا الشيخ محمد طيب طاهر من بنجبير، وكذلك أهل جامعة الرشيد. يعني كل العلماء وكل يعني أطياف الأمة تحترمكم وتحترم جامعة دار العلوم كراتشي، وكانت تحترم فضيلة الوالد رحمهم الله، وكان لنا بمنزلة الجد حينما كنا ندرس في جامعة دار العلوم كراتشي. والآن حتى الآن نشعر بذلك. وكذلك فضيلة الأخ الأكبر هو أيضا مفتي ديار باكستان الأعظم. فالحمد لله أنتم وأنجالكم دكتور عمران ودكتور زبير أشرف وأساتذة دار العلوم كراتشي الذين يعني بايعوا على يديكم من المريدين في أنحاء العالم. فأنتم شخصيتكم ممكن يحيي بكم الله سبحانه وتعالى اللغة العربية والثقافة العربية والحضارة العربية في هذه الديار، وانطلاقا من هنا يعني في الديار المسلمة كلها في العالم. وتتصلون ممكن تتصلون أو ترسلون رسالة، أو يعني تتصلون اتصالا بسمو ولي عهد في المملكة العربية السعودية الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وكذلك بمحمد بن راشد آل مكتوب دبي، وكذلك بالشيخ عبد الله بن زايد آل نهيان في الإمارات العربية المتحدة هو رئيسها، وكذلك بشيخ تميم أمير قطر، وكذلك رئيس جمهورية تركيا رجب طيب أردوغان، وكذلك يعني رؤساء ووزراء. فلا أدري، وعفوا وأنا أطلت عليكم يا شيخنا وإمامنا، وعفوا وعفوا عفوا. ولا تنسونا في صالح دعواتكم، وأنا تلميذكم وخادمكم. ولكنني كنت أريد أن أرسل إليكم هذه الرسالة وهي مفتوحة، أرسلها إلى الآخرين أيضا باسمكم، ولكن هي لتكون محفوظة، ولتكون يعني كأنني أقول اللهم هل بلغت، اللهم فاشهد. تلميذكم وخادمكم ولي خان المزفر من باكستان.